هذا هو خوتي بلاصيتها تاع جامع الفنا. رانا عند مول ببوش خوتي، انا في وهران ما ناكلهاش ببوش، راني هنا في مراكش غادي نسيي خوتي. ها ولا كاين هذا numéro 3 راه هنايا، وكاين هادو تاني زعما يخدموا غاية، هادو كاين هنا. الشيبانيه كي ديرها في الدار ما ناكلهاش، راني في مراكش راني باين نسيي. خويا اش ديروا فيها؟ الزعتر، كمون، تقلبها بال cure-dent، جبد لها الراسه تاع والديها. La soupe خوتي بنينه، بصح الببوش شوف كي نديرها في فمي تجيني bizarre، الله اعلم كل واحد وكيش تجيه، انا ما نجملاش ونقعد نتخيل فيه يكون حي يتمشى. انا خوتي هادي لاخر la soupe تاع الزعتر هادي الله يبارك مليحة تعجبني. وتستمر خوتي جولتنا في مدينة مراكش. ديروا abonner خوتي باه يلحقكم كاع جديد، وقولوا لنا في التعليقات لا كنتوا تبغوا الببوش ولا لا.